مصر كلها اتقلبت على فيديو لشاب من ذوي الهمم بيتجوز بنت طبيعية، والناس ما بين مش مصدقة ومش مرتاحة وبتسأل: هل الجواز ده صحيح؟ أول حاجة لازم نعرفها إن زواج ذوي الإعاقة الذهنية صحيح شرعا وقانونا، وده مش كلامي. كل المذاهب الفقهية أجازت زواج المعاق ذهنيا إذا كان له شخص بيراعي مصالحه وبيتولى إجراءات زواجه، ودار الإفتاء المصرية أكدت ده بفتاوى صريحة وواضحة. ومن الناحية القانونية فالقانون المصري واتفاقية حقوق الأشخاص ذوي الإعاقة اللي الدولة موقعة عليها بيدوا الحق الكامل لذوي الهمم إن هم يتجوزوا ويعيشوا ويحبوا زي أي إنسان عادي. لكن في حالة الفيديو اللي اتنشر على وسائل التواصل الاجتماعي، السؤال مش عن صحة العقد. السؤال الحقيقي اللي المفروض يتسأل: هل البنت موافقة ولا لا؟ لأن القبول ده عمود الزواج، ولو واحدة اتجوزت بالإجبار سواء بالصمت أو بالضغط أو بالخوف يبقى العقد باطل، باطل شرعا ومرفوض قانونا ومرفوض إنسانيا. المهم خلينا نتفق على نقطتين: الأولى، زواج ذوي الهمم مش جريمة، ده حق. التانية، إجبار أي بنت على الزواج دي جريمة شرعية وإنسانية. فما تخلطوش بين الاتنين، وما تظلموش الشاب لأنه من ذوي الهمم، وما تسكتوش لو البنت كانت مكسورة. كرامة الإنسان لا تقاس بدرجة وعيه ولا بجنسه، لكن بحقه في الاختيار. وفي النهاية أنا مش ضد الفكرة، لكن برضه مش قادر أفهم الحياة الزوجية هتستقيم إزاي بين الاتنين. فنصيحتي للأهل: حسن اختيار الزوج. الموضوع مش جوازة والسلام، مفيش أكتر من قضايا الطلاق اللي مالية المحاكم اليومين دول. وفي النهاية لو مهتم بالقانون تابعني.